عظم الله لك الاجر يا مولاي يا صاحب الزمان. اي ابويا اقعد اقعد ويا الزهرة من قعدت بصف ابوها. شو تقول له؟ قل له انا فاطمة يا والد شلونك؟ انا وانا انا فاطمة، انا فاطمة يا والد شلونك؟ لا تبرت بعدني مقابل عيونك. اوف اوف يا حبيبي يا ابويا. صوت شوي، صوت. انا فاطمة يا والد شلونك؟ لا تبرد بعدني مقابل عيونك. تخيل بيتنا شي يصير من دونك، ظلمة وذكرياتي تعصر بروحي. اوف اوف يا ابويا، انا فاطمة يا والد شلونك؟ لا تبرد بعدني مقابل عيونك. تخيل يتيم يا ابويا البيت شي يصير من دونك، ظلمة وذكرياتي تحصر بروحي. قبل لا ترحل او يبقى الحزن عندي، اوقف لاريد احط خدك بصف خدي. اويلي يا ابويا قبل لا ترحل ويبقى الحزن عندي، اوقف لاريد احط خدك بصف خدي. اشمك والعقيله تصيح يا جدي، ترى انا اشتاق لك يا التارس جروحي. اوف اوف وابن عمك صعب ما تنزل دموعه. صعب الرجال الغيور، صعب تنزل دموعه يا ناس، وخصوصا امير المؤمنين. صعب ابن عمك صعب ما تنزل دموعه، بس شافني والنيات مفجوعه، طاحت دمعته وظل يلطم ضلوعه، وصاحك يا محمد لا تدروحي. لخادم اهل البيت احمد عاشور. اوف ابن عمك صعب ما تنزل دموعه، يا ابويا بس شايفني والنيات مفجوعه. اوف طاحت دمعته وظل يلطم ضلوعه، صاحك يا محمد لا تدروحي. بعد بوداعك يا حبيب الله الحزن والي، قضينا الليل كله غالي صبر بغالي. اوف اوف ملك الموت بالبيت يتراوالي، يوقف مستحي كل ما سمع نوحي. سيدي يا رسول الله، اذكرك بموقف الليلة استشهادك. سيدي مولاي يا محمد، الحسين من حضر له. سيدي يا رسول الله، أنت الذي قلت حسين مني وأنا. سيدي مولاي عزيزك الحسين سحقوا صدره، الشموا ضلوعه، رحم الله من نادى وحسين. عليك الحسين، رحم الله من نادى. الزهرة تخاطب الحسين تقول له جيت ادورك، وين جسمك وين يما يا حسين؟ قالوا ومسلمين انا يا ابن المصطفى امك الزهرة، ضلعي مكسور وبعدها عيني حمرة. جيت اقبل منحرك واجري لعبره، من خرز ظهرك سهم قلبك اجر. ارد حضنك حيل يا وليدي واشمك. شمي يا زهرة، شنو اللي منعك؟ يقول خاف الجمك والجم لما اضمك، ضلعك المكسور يمه، ضلعك المكسور يشبه ضلع امك، او مثل دمي يا وليدي هم يجري دمك. ابكي ابكي يا ابويا، يستاهل. قبل ما يمك اجي يا ابني واودعك، رحت يم زينب جبت من عدها صبعك. خاف اسولف لك سوالف بيها فجعك، امتون زينب اشموها مثل ضلعك. فدوة فدوة لا تشتق العطش يما دخيلك، يما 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 شحلات الولد لا صاح يما. إلى شهدائنا هذا المجلس، إلى شهداء الحج الشعبي الذين ضحوا من أجل هذه المقدسات. يما يا يما يما شحلات الولد لا صاح يما، فدوة لا تشتكي العطش يما دخيلك، يا ابني هم مجروح هم ضام دليلك، عوض عن زينب اريد انا اشتكي لك، يما بالنار احترق ثوب العليلك. ابو 3 ايام جسمك فوق الرمال، وانا نايمه حيير بسبيل عيال. 3 ايام جسمك فوق الرمال، وانا يا يما حير بسبيع عيال، او تطلع اختك على هزل مشتوفه بحبال. يا حبيبه يا يما، او تدري صعبه وقفه اختك بين الانذال. ها شنو قالت؟ اويلي يا يما اصعب موقف علي يا الزهره. شنو موقفك؟ ابيات الدعاء اللي عنده حاجه. صاح طلعوها يا زينب من الخيام. اروح فدوى لهذا الصوت. طلعوها طلعوها وحرقوا قلبها براس اخوها، لا وشتم الصوت اضربوها، سبوا الزكيه وشتم ابوها. انعم جوابا يا حسين ما ترى شمر الخنا، بالصوت ألم أضلع يا الله. اخوان دعونا نقف وقفة واحدة ووجوهنا على المولى أبي عبد الله، وإن شاء الله نقسم بالمولى الحسين وبحقه أن ينصر حشدنا المقدس يا الله. الكل دعاء واحد، شيل ايدك. بسم الله الرحمن الرحيم. أما.